تعالوا اعمل معاكم النهارده يا جماعه احلى طاجن باميه ممكن تاكلوه في حياتكم. طاجن كده من ورا الخيال. تعالوا بقى امشوا معايا الخطوات واحده واحده. هنجيب ليمونتين نقطعهم 4 زي ما انتم شايفين، عليهم معلقه ثوم مفروم، عليهم معلقه من معجون الفلفل او الهريسه حسب ما تحبي. هنحطهم في الكبه مع بصلايه كبيره مع ملح وفلفل اسود وشويه كمون بسيط وشويه كزبره كده حلوين، كزبره ناشفه. هنخلط كل الخليط ده كله مع بعضه لحد ما يبقى معجون زي ما انتم شايفين. هنجيب حله على النار، هنحط فيها معلقه سمنه كبيره وهننزل عليها بالخليط اللي احنا فرمناه. ياخد كده تشويحه حلوه على النار، ننزل عليه باللحمه المسلوقه، ياخد برضو تشويحه حلوه لحد ريحه اللحمه كده مع الخلطه تطلع. بعد كده ننزل عليها بالباميه ونقلب، ونكون محضرين بقى عصير طماطم واخد كده غلوتين على النار ومتصفي، وننزل بيها على الباميه ونفضل كده نقلب لحد كله ما يتشرب من بعضه. نزودها بقى شوية شوربة من شوربة اللحمة، ونبتدي بقى نشوف الملح بتاعها مظبوط ولا لا. هنظبطها بقى بالملح والفلفل، ونزود كمان شوية كزبرة ناشفة. كده خلاص الطاجن معانا خلص. في الوقت ده طبعا بيكون الطاجن بتاعي حطاه في الفرن يكون سخن. اول ما اخرجه احط فيه الباميه اللي انا عملتها، وزينها بقى بشرايح الطماطم من فوق وشرايح الفلفل، واللي عايزها سبايسي طبعا هيحط فلفل حامي. نديها برضو شويه بقى ملح وفلفل اسود كده على الوش، وتدخل الفرن على درجه حراره 200. هتقعد معايا حوالي نص ساعه. الباميه اصلا ما بتاخدش سوا. بصوا بقى اول ما خرجت شكلها تحفه، والريحه بقى مش هقول لكم عليها. جربوا الوصفه دي وان شاء الله هتعجبكم. باي باي.